حلف اخوه انه يبي شيء وحلف انه بخير ولا شيء قاصرك، قد مست الشطه وقد لحقك كلف وهم على الضلع القصير حاصره. صبحكم رب الخير والرضا والنعيم يا جماعة الطيبين، كيف حالكم؟ عسى ما باس على احد، ان شاء الله انكم مبسوطين. الله يجعل ان شاء الله تمام. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. اليوم جمعه، اللي تبخرون بيوتكم واللي تنظفونها واللي تغسلون للجمعة واللي تكوي ثوبك وتلحق الصلاة مع الجماعة، واللي لا وصيك اخوي اهلي، واللي إله رفيق مريض منوم صاير على الشيء زاوره. اليوم جمعه، عاد حنا عندنا حالة استنفار، عندنا عرس راح رقعها. سراوات عند المشاغل وعند عند الله يزينها. خيركم خيركم في اهله. وش نسوي؟ شوف انا وراي رحله اعلمكم بالصدق، ولا ودي اخرب الامور ولا ودي اشدها، عشان ما هب في صالح كل واحد انك تلزف تلزف ما هب زينة. خلها على مبنى الشايب. كيف تبى العرب تماشيك وتكسر لك جانب وانت تمنعهم عن شيء يبونه؟ خل العالم تروح مشاغل، وخل العالم تماكيج، وخل العالم تمسحق على كيفها، لان عشان انا لا عندي مشوار عندي، وبعلمكم ما ودي اشتبق الاحداث. مر عندي بكره، عندي بروح، عندي مشوار كذا عندي. ف اسكت اسكت، ادفع واسكت. طبعا مع العريس يقول لا تصورني هالحين. قلت ليش؟ قال لا يبغى لي حلاقه ويبغى لي اطلع. والله ما عاد ندري انت العريس ولا العريسه. يا ولد الله لا يعود ابليس. مشكلة والله ما سويت ولا شيء نهار العرس ولا حاجة. مريت باكستاني عندنا في الزاوية هنا، حلقت ب5 ريال حتى، وكنت محدد، بس حددت حاجة بسيطة. الحين قدام بيومين هو يتصنفر ويتكوفر، يحسب اني يبي يقرش الطبقة هذه ويجيب طبقه جديدة. واجيك مغرفوه. حتى لو انك رحت وحيمر في العرس، حين يجي صباح العرس لو وجهك قالب على الاصدار الاول له تقول ثفرة ناقة. لا تخليك على وضعك. نصيحة لا تصدمها بالواقع، خليك على وضعك. برستيج ان العريس يجلس في المنصة على البست الكبير هذاك والناس تجي تسلم علي. خلاص هذه ليلة عمر، لا انا اجلس. لا يا حبيبي، قم شوف اللي ما جاه قهوة، قم شوف اللي ما عندك قدوع، قم شوف اللي ما عندك طيب. استقبل ضيوفك. اي نعم، الرجال جايينك تقدير، لازم انهم يمشون من عندك راضين وانك مكرمهم ومقدم كرامتهم بالشكل الصحيح. اما انك جالس كذا تزع ابتسامات، لا يا حبيبي، هذا زواجك، قم بزواجك. وكم مرة جانا من الجماعة حضرتوا عرس ذي فلان؟ قالوا اي والله حضرناه. نار ما تسمع بذن، والشاهي والله ما شفناه ولا مرنا، والطيب والله ما شفناه. هذا اخس شيء. لازم انك اذا دعيت الرجيل انك تدي كرامتهم على اكمل وجه. لا تقول هذا عرس اجيب اي قهوة، اجيب اي قدوع، اجي طيب ما يحتاج الى جاء الرجل الكبار الثاني ما علي منهم. لا تخليهم يجون يقولون ما دعانا عشان المادة هذه والقوده، لو درانا حولناها له. هذه هي اللي توجعك. دعيت الرجيل وبركت شل، تتلوى كذا وكذا، تاخذ ابو كلب وناس يهمونك وناس ما يهمونك. لا، رجيل جايين في محلك، خلهم كلهم سواسية. بقوة بقوة بقوة، انت عرك عيونك نعسان، طق بقوة وغل عنك يا هذا، طق بقوة. السلام عليكم. تدري اليوم عرس جايب لي دالي؟ صلي على النبي واستهدي بالله، ترى ماني بناقص مشاكل، ارقعها من هنا وتخرب من هنا. سك الباب. سكيته. امسك الورق. ايوه امسكي لا يطيح. ايش بعد النظرات الثانية دي؟ اسمعي اسمعي يا بنت الديرة، الورع عند الله ثم عندك. ايوه. وصلي على النبي وبس تمسكين هلاله يوم ما حد فيه، انتبهي للورعان وخليه تصار. تعرف ان اليوم عرس جايب لي دار اثنين، وين امهم ان شاء الله؟ امهم راحت للعرس. الورع حتى انا ما اروح للعرس. لا. يا وين تحريم. أمه؟ امه راحت للعرس. وين ابوه؟ انا ابوه. طيب امسكهم، انا مالي شغل فيهم. يا بنت الديرة. طيب انا انت جايبهم لي، ترى اندبلت كبدي والله. يا بنت الديرة بس. انا ماني بحضانه والله، ما ادري ايش. بنت الديرة. خالد. بنت الديرة يا قلبي، لا تعيشين قصتها اللي في مسلسل دمعة عمر حزينة. انا الحريم يطششون ورا عينين ويروحون، وبعدين انا بحضر العرس، ما ابغى امسك ورا عيننا. هذول ورا عين خالت. ورا عين خالي ولا امها ورا عين خالي، مالي شغل فيهم، حطهم عند خالي حبيبي وخلهم تعيش معهم، مالي شغل انا. كل ما رجع عرس قال يلا امسكي ورعاني، جابهم لي يدلعهم، ما ابغاهم انا. طيب العالي حليلين ولا هم وادي؟ لا مو عادي، غسوا مجنون مثل الدودة اللي تمشي. ليش؟ شوف انا فالقني هنا فالقني هنا. هذه كم وتبة؟ هذه؟ إيه. وتبتين. بسيطة، وتبتين ما علاتس، ما تعور ما تعور. وهذه 3 وتم. انت صار فرحان عشان ورعك فالقني ما شاء الله. لا والله يا قلبي بس ورع، وش تبي الحين نسوي؟ من مغرب الساعة 7 ويروح من المشاغل لين الساعة 1 لين الساعة 12. خير خير اللي جاني من العرف ظهري تعالي طيح عليه، راسي يعورني، تكفين تعالي فكي، اعطوني عين، انقلعت قالت تروح للعرس وتقاشف عنها. وين ويناه يا ورع يا ورع يا الشيخ. ماما انا كفو. انت ويش؟ انا كفو. انت كفو شيخ؟ انا والله ما جيت شيخ وانا ابوك. ابوك يا زين. ماسك على الشيخ انت؟ والله التفحمك وانا ابوك ما اصبر. هاي يا بنت الديرة. انتبهي لهم بنت اخي هلي. خلاص. ترى هذا وجعان، دهني صدري بزيت زيتون، زيت سمسم، خلاص؟ مفيح بس لا تحرقين صدر الورع. يعني دافي. هذا بحط له فيكس وهذا في والله انا ودي اكح بدالك وانا ابوك. الله يخليك بنت الديرة ويحفظك. مسكين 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 داخيه هلي، وانت تكح بعد. هذا عطية في بدول، عطية في كبت السرق وقامت تنهب. الله يعين ويصلحكم ويكبركم. اشوف الشوكولاتة من غير تعورك. اشوف اشوف عيب، خلي تشوف طايحين في الشوف. اشوف هاك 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 راسي راسي. الله يعين الحريم. يا الزقن تزقن الورع وراي تدلى كذا. يا ويل يا ويل والله اسمين ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يكثر خيركم ويجود عليكم. مسكة ورع وغدا وخير من الله. مان عندك ضيف اليوم، ما تقول للشيء خلاص؟ هو ضيفي. ضيفك؟ ايوه. خلوكم ريجين وسولفوا خلاص؟ طيب. ما تمد يدك على خلاص؟ طيب. يخرب الدنيا، يخرب المراكي. من اللي خرب المراكي؟ هذا. حتى ابو فيفي. وش؟ هذا ابو فيفي. ابو فم؟ ايوه. لا ما شاء الله عليك انت، ما عندك فم انت. تراك تخرب المراكي. لا. عاني يقول لا ما خربها، يفهم هو. بس انت تدورها على هدوره. لا ما يفهم. اللي في جيبك ويش طيب؟ وش هذه؟